السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم محمد تحسين من قناة سرشاجي. ازيكم وعاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية. لو انت عايز تمسح صوت مغني معين او تمسح صوت او موسيقى شغالة في الخلفية عن طريق الموقع ده، تكتب هتيجي هنا تكتب vocal remover. vocal remover الفكرة ان الموقع ده بيدعم اللغة العربية كمان، يعني مش انجلش بس، ممكن يدعم كمان اللغة العربية. هتيجي اللغة العربية اهو، مزيل الصوت والعزل. كل انت عليك ان انت تختار. قبل ما اقولك تختار ازاي، اتمنى الفيديو ده او تستخدم الموقع ده في حاجات مفيدة، زي مثلا ندوات مثلا بتتكلم وفيها مثلا موسيقى فانت عايز تمسح الموسيقى اللي شغالة، خطاب تحفيزي برضو الناس حاطة فيه برضو موسيقى فانت تشيله. اتمنى تستخدمها في حاجات مفيدة، يعني ما تستخدمهاش في حاجات تافهة يعني. اتمنى يعني. كل عليك انك تدخل هنا وتدوس على اختار الملف، وتيجي عند المكان اللي انت عايز تروحه. انا وليكن مثلا اختار الاغاني اللي موجودة هنا مثلا. مثلا هقول لك تامر حسني مثلا، ليه اغنية سنوحي وحابي. هيجي بقى يقول لك جاري التحميل، هيبتدي يشتغل في الاغنية اهي. اغنية قديمة قوي اسمها سنوحي وحابي وتيتي شيري، اغنية كده كانت لكرتون كده كان زمان يعني. معالجة الصوت، تمام. هنبتدي دلوقتي نشغل الاغاني وهتسمع دلوقتي ايه اللي هيتم. بص يا مان، هنشغل اول اغنيتين بالصوت، يعني بكل حاجه كانها زي ما هي. بيتعلم منا افكارنا حياتنا وتفاننا. انا عشان حاضر الموسيقى. انا مشهور كده وسط اصحابي، ما تيجي وكمان حالي احلى كده. شفت الصوت احنا الحلوه نغنيها كمان. تقدر انك تخش كمان من الموقع ده من عن طريق الموبايل بتاعك، يعني ده انا بشتغل من على ديسكتوب، انت تخش برضو من على الموبايل وهي هي نفس الشكل وكل حاجة. وكمان تنزل تحت كده هتلاقي لو انت عايز تحفظ الموسيقى بس او تحفظ الصوت بس او تحفظ الموسيقى والصوت، لو انت رجعت الموسيقى كده كمان تحفظ الموسيقى والصوت. وبكده الموقع ده موقع اختراع يا جماعة بجد. واتمنى طبعا ما تنساش تعمل لايك وتشترك معايا في القناة، لان فعلا فعلا محتاج دعمكم. وما تنساش تقول لي ايه كومنتاتك على الموقع ده، الموقع ده فعلا فعلا محترم جدا. وكمان في كذا حاجه بقى، تغيير نغمه وتغيير السرعه وقص الاغنيه ومسجل الصوت، حاجات كده حلوه ان شاء الله ان شاء الله تقدروا تستفيدوا منها. شكرا جدا ليكم، وكان معكم محمد تحسين من قناه سرشاجي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.